غادي نقول لك على خدمة في ميريكان تقدر تبدا بها حياتك من جديد. ما محتاجه لا دبلوم عالي لا انجليزية قويه، غير تكون باغي تخدم وكتفهم في الادوات، يعني في الادوات، في السوارت وفي ال pince والقاطو. هاد الخدمة سميتها fiber optic technician، يعني خدام ديال كابلات الانترنت السريعه. كيخدم هو في الميدان، كيوصل الكابلات، كيركب الراوتر، كيقيس السرعة وكيتاكد من الانترنت واش خدامه مزيان ولا لا. وشنو الزوين فيها؟ تقدر تدرب، دير واحد التدريب قصير غير من 3 شهور ل 6 شهور وكتولي جاهز تخدم. كاينين مدارس خاصة كيعطوك شهادة ديال fiber optic installer، وهادي كتفتح ليك البيبان بزاف. فين كتخدم؟ شركات ديال الانترنت كبار، شركات مثلا الاتصالات، ولا حتى الشركات الصغار ديال التركيب اللي تيركبوا في الاحياء. الفلوس هي اللي بغينا نعرفو شحال. راه كيتخلصوا مزيان من 24، 26 وانت طالع، 36، 38 وانت طالع، وزيد عليهم ساعات اضافية وكتعمر جيبك مزيان. الخدمة شوية فيها تعب، ماشي سهله، لانك كتخرج اكثرية في الميدان وكتقدر تتسلق يعني الاعمدة، ولكن كتعيش واحد التجربة زوينة ومهنه، يعني مهنة ديما مطلوبه. يعني باختصار ما تبقاش تابع خدمة ديال المكتب، راه ال fiber optic مستقبل الاتصالات في ميريكان والفرصة الشغل موجودة فيه.